مساء الخير جدو العزيز، مساء الفل والانوار والياسمين. بلعت بلعت، ما نعرفكش. شنو هذا؟ قلب اللوز. ما كانش شوية باطا صغيرة؟ بالك. اوه، كثرت والله كثرت. علاه يا وليدي علاه؟ هذه ناكل فيها انا سمانه. ماشي سمعت بلي عندك السكر، ما حبيتش نقتلك، ما يقولوا قتل جدو، ما كاش كيفاش كاع. اه صح. voilà. ودوك انت جيت تشتكي بيماك اللي هي بنتي. voilà. حاب يقول بلي هزتك ولا ما حبتلكش الخير؟ لا لا، soi-disant ما عجبتهاش الطفلة، en plus ما حبيتش تفهمني جدو. انا ومازال ما فهمتش، انا راني حابس، مازال ما فهمتش. بل كيفاش يماك تفهمك؟ شوف، هذه المراة هذه كي تروح باش تقصد هذوك الناس تروح بحناكها. لا لا، tout simplement نروحوا نجيبوا خبزه تاع pâtisserie الورد ونصدموا جدو. شحال قابس وراك كاين هنا انت هنا كاع يهضروا، ما تزربش. علاه؟ شفت باللي انت حابس، تشوف غير عند نيفك. ها الجال، المراية وظل طورس رايح جاي. واش معناتها جدو؟ معناتها هكذا ما نقدرش نتزوج ولا كيفاش؟ معلوم ما تقدرش تتزوج، معلوم. على بالك علاه؟ ما راكش خدام. انا نقدر نتزوج خاطر راني خدام. هاي جات يمك، هتسلك روحك. نروح ما ندخل روحي. تفضلي تفضلي، جوزي هو هنا. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. انا محمد، مسيو محمد. محمد. راني عليك مسيو محمد، ما فهمتنيش. لا يا وليدي راك غلط، انا مسيو العيد. الله يبارك. واش سحقيت يا وليدي؟ انا خدام البلدية، بعتوني ليكم. غير الخير. جيت باش نحسبكم. خمسة تحسبينا. هيا جوز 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 عليك. هيا هيا هيا، نعيدك عليه. تعرفوا صاحبك هذا خدام هذا. déjà جايبك ربي بالك عندي problème تاع سكنه وما عنديش كيفاش ندير باش نحط les dossiers، كيفاش ندير؟ اسكت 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 اسكت، ما تسمعلوش، هذا خطير السكنة هذا. اسمع، احسب وليدي احسب، راه مازال عندك على بالك 275 سكنه. انا ماشي تاع سكنه، انا بعتوني باش نحسبكم، عندي شوية les questions جاوبوني عليهم ونروح. روح تفضل يا وليدي تفضل. بسم الله. شحال راكم هنا في الدار؟ واحد. زوج. ولا واحد؟ فهموني. واحد. ما كاش، ما تغمزنيش ما تغمزنيش، خلي الراجل يخدم رجلو برك. انا اسمع يا وليدي. كيفاش شحال راكم هنا؟ واحد. واحد. صحيح. وشحال كاين واحد من الواحد خدام هنايا؟ ثلاثة. ثلاثة ولا واحد؟ ثلاثة، كي نهضر معاك انا اسمعني، ثلاثة. وشكون هادوم ثلاثة؟ كاين انا. اه؟ الماء والتريسيتي. كيفاش؟ انا والماء والتريسيتي، لا دام راني نخلص في الماء والتريسيتي، تسمى راهم خدامين عندي. ما فهمتهاش انا. ما راني فاهم فيها والو، هبلتوني تلفتوها لي كاع. لا لا وليدي لا لا، ما تهمش، لا لا حنوني، علاش تهبل؟ روح للبلديه تاعك، نوض نوض، روح قول ثلاثة وروح واحد، روح وليدي روح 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 روح، الله يسهل. واش ما خصكم خدام معاكم تما؟ انت شوف شوف، انت يجي النهار وين نعطي لك حق الله على حد. شوف ما تجيش تخرع، تعرفوا هذا خدام، هذا راجل، هذا كون يروح يخطب يعطوا له، ماشي كيما انت. هبلتني يا وليدي، ورقة. نروح البلدية قبل ما تاكلني. بلديه؟ روح. لا لا بدك. شحال رحمه كي يكون بنادم وحده.